بسم الله الرحمن الرحيم. إهداء من شعراء محافظة الأقصر لمؤتمر شارع العامية. معانا من الشعراء الأستاذ الشاعر يحيى سمير والأستاذ الشاعر علي حسان. هنبدأ مع الأستاذ الشاعر يحيى سمير. تفضل أستاذ يحيى. حساك بتفك الخط في أول بيت من روحك فبتغرق فيه برضاك وتمد حروف الثانية عشان الوقت يطول وبتغرق في التفاصيل الميتة من وجهة نظرك علشان تحيا والسطر المتعلق في حبال منك مشنوق بيتبت فيك ويأخر في نهاية أنفاس الطلعة. أنا مش بقول غير السكات جوا القصيدة فياكي يوم ما تكفنيني بتوب كلمة مليان كلام تبوح بسر كلمة فون في روحي وانا روحي مليانة زحام فشوفي غيري تكوين وجودي بدلي تركيب عناصري واجعليني مرة رملة ومرة طمي وعشقيني في نخلي طالع من كياني عاشق مكانه بس في سكات. شكرا. شكرا للأستاذ الشاعر يحيى سمير. والآن مع الأستاذ الشاعر علي حسان. أهلا بحضراتكم وسعيد بهذه الفكرة وسعيد بمشاركتي في هذه الفكرة من صعيد مصر هنا من الأقصر. أقول قصيدة عامية من كتاب لي اسمه توحيد مشاعر، قصيدة محذوف. ناب الزمن حاند وظهري له مكشوف، عضته القاسية تجعل المكفوف يشوف، مكسوف من امبارح والمطارح اللي زرعت فيها الملح والحنظل. أمي تقول ريشك يا واد منتوف، قلت لها حوشت الحروف، قالت تطول يا عمر والعين تشوف، وقالت يومها خد عندك وبرطمت بكلام محذوف. حوض الغرام مخلي زرعت فيه نخلي، ما طرحش غير الليف، يا خسارة التكاليف. بورت في أراضي غيط قلبي بقى فاضي، نخل الغرام لو نجح ما كانش وشي اتلفح من الحر، والشمس شر في القفا غولة منعولة تطرشق الفولة، لا جميلة ولا معروف محذوف. سكينة وفي قلبي مراضية تفوت، ونهاري واقف على عكازه يتخنس تقول هالفوت، مبتوت حيلي وانا متلفح بتوب الليل، حلبت نجماية هوايا وكلت بيض همي من قبل ما يفرخ، وجيب ديوك تنقر على النني محذوف. عيب على سني قولي يسيب مني ويعرف المسطور، معذور لكن متلام لو خر نطر الكلام، يا قلب يا قلب يا مغيم ذنوب سرك جفا، الحب كفرت القلوب تطلع خفا، ترضي الحبيب وتطوف تبوس جبين وكفوف، تتبره ولا تتعرى، عورة القلب عورة بدن كشفتها ديتها ودفع الثمن محذوف. شكرا لكم. والآن مع الشاعر الأستاذ مصطفى صبحي. تفضل. قصيدة بعنوان مساء الخير.
مساء الخير على عيونها اللي سرجاني وقتلاني بنار الشوق، هقول لها ايه وطلت روحها في حياتي كأنه شروق. مليش في الجرح والتأنيب، اذا كان الحبيب غالي فعدي الذنب وتعالي كأني بتوب. وبغزل من كلام شعري خيوط لو روحك البكرة تكل التوب. في عز الحزن لو جتني تمسك حالي للأفراح، وتبقى دوايا لو روحي سكنها جروح. حكاوي الروح تروح للروح، وعطر الحب بينا يفوح، فنعرف إننا واحد وننسى فكرنا الجاحد نسيبه ينوح. دنا التايه في وسط طوفان وكنتي لي سفينة نوح. حياة الروح معاك الليل يزيد في البوح، ويبعت من السماء نجمة تقول لي حياتك الجاية معاها فروح. وشكرا. شكرا. والآن مع الشاعر الأستاذ كريم الشاوري. بعد ألف عام، بعد ألف عام يمكن وأكتر، واحد هيكلم واحد تاني، دكاكين حتكون مفتوحة هناك، وصغار رجليها تزغزغ قلب الأرض فتموت من الضحك، وطيور رح تفرد جناحاتها ومحدش رح يضرب نار، وزهور تتمشى في شوارعنا، ولا شيء ولا شيء رح يخدش في حياتها ويجيب العار، وجبال وجبال رح تفخر ببلدنا وتخلينا رافعين الراس، ونجرب حد يدوب منها هيكون وليها عيون حراس، وعيال حوارينا يروحوا مدارس فيها العلم أساس نبراس، وحوارنا بطيابة هيتناقش من غير ملتوف أو حتى رصاص، واحد عادي هيعدي الشارع ويسلم على واحد ما بيعرفوش، والشمس هتيجي في موعدها وتوزع ضي حنين للكل، وكل جناين الكون هتزغرت لما قليبي عليها يطل، كل الناس هتكون ضحكة ترمي صداها كده للنيل، فيرد النيل بقليب الطيب أصل نهاركم زي الفل. جميل. شكرا لكم، وشكرا لحضراتكم، وشكرا للقائمين على مهرجان شارع العامية، وشكرا للأستاذ الشاعر سعيد شحاتة، وكنا معكم من الأقصر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.